شعرك حرش، بغيتي تبوكليه، هذا هو الفيديو اللي كنتي كتقلب عليه. خليك حتى الاخر وتفرج في ال résultat. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ مرحبا بكم فيديو جديد معايا زاك تشيل اوت. تيطلعوا عليك ياك، شعرك حرش، شعرك مكردد، خونا عاش كدير شعر حرش، كتمشي لك الثقة في النفس. هذا الفيديو درتو على ودك، علاش؟ باش تثبت البنادم بانه واخا شعرك حرش تقدر تستيلي راسك، راه ماشي الهضرة ديال البنادم ما تقتل لك ديك الثقة في النفس اللي كانت عندك وحيدوها لك. حضرت لكم les produits، انا درت تحت ال research ديالي، ولكن كاين شي حوايج خصك تعرفهم وخصك ديرهم قبل ما تستعمل هاد les produits، اللي هما خصك تمشي عند الحلاق وتقول ليه عافاك دير لي dégradé 05. من الاحسن باش يبان لك ال curls اللي هما تكريبي شعرك يبانوا زوينين. باش تمشي عند الحلاق كتقول له دير لي عافاك dégradé. من هنايا low fade. اول حاجة الناس اللي تيبغيو يكريبيو شعرهم خصهم قبل ما يديروا هاد les produits بثلاثة تيخصو يغسل شعره، خصو ينشفو. Head and Shoulders ديال النعناع، هذا هو انا هو اللي تنريكوموندي، هو اللي تنستعمل. هذا تينشف لك شعرك مزيان وتحيد لك القشرة. سالينا مع هذا، غسلتي شعرك، نشفتي، تحس براسك دابا واجد دير les produits. جوج ديال الاختيارات عندك، ال foam mousse هذا ولا عندك هاد الجوج هادو. واحد الشركة سميتها كانتو، عندهم les produits ديال ال curls. اول produit كتستعملو لشعرك الا بغيتي تستعمل هاد الجوج، ركز معايا، هذا بوحدو. من مور ما غسلتي شعرك كتبدا بال leave-in conditioner اللي هو هذا moisturizer، تي لزج ولا ما عرفتش يقولوا ليها غير الكاميرا ها، تيرطب الشعر، تيخليه هكا ملس. موراها كتجي ال curling cream، هذا هو اللي تيكورلي الشعر، هذا هو اللي تكريبا، هذا اللي الريحة زوينة في الراس. حاجة ضروري تكون عندك هي مشطه بونجا، هذه راه غتلقاها عند اي حلاق في المغرب ولا غتلقاها في جوميا. انا نوريكم كلشي وال link سيكونوا في ال description. بالنسبة للناس اللي بغاو يشريو المشطه ديال اللي كدير لك ال curls، راه هي لقيتها ب 50 درهم، راه فيها جوج، ها هي اللي كتخليك شعرك يتكريب بحال هكا. ها هي. بالنسبة للل leave-in conditioner راه هما لقيت جوج، كاين هذا كاين هذا، راهم بجوجهم نفس الحاجة. بالنسبة لل bouclage ولا ال curling، ها هو ال produit الثاني، ها هو في جوميا، راه نخلي لكم les prix. تمشي عند الحلاق تلقى عنده يدير لك مثلا I don't know، يدير لك شي ثمن رمزي، فهمتي. بالنسبة la foam la mousse ولا ال styling foam 50 درهم، ماشي شي حاجة الدراري. المهم على بركة الله نبدا، تبعوا معايا. نقولوا غسلتي شعرك، نشفتي، عملتي Head and Shoulders، it's all good. استعمل كانتو باش ترطب شعرك. تجي كدير على حسب شحال ديال الشعر عندك، عندك بزاف كدير بزاف، عندك شوية كدير شوية، فهمتي، دير بحال هكا هكا. البيوضيه الدراري ما تخافوش راه كتمشي. تجي كدير هكا هنايا، المهم انت عينك ميزانك، دير هكا هنا كتهز مشطه l'éponge. عندك عاوتاني جوج ديال الانواع، بغيتي دير هاد الجهة بغيتي دير هاد الجهة، هذه اللي عندك الشعر بزاف، هذه اللي عندك الشعر قليل. OK كتجي كتبدا ديرها، خاصك تكايس على الجلد ديال شعرك وما تديرش هادشي agressively هنا، بشوية هكاك، يكون عينكم ميزانكم. كتكورلي تبوكلي شعرك كما كتشوفوا راه ال result already بدات كتبان. المهم كتعطي راسك واحد دقيقة حتى نص دقيقة، كتستعمل ال produit الثاني اللي هو curling cream. curling cream هو اللي تيكورلي الشعر big time، حتى هو عينك ميزانك. داير حاجة خصكم تعرفوها، هذا راه تيبيض الشعر غير واحد 30 ثانية حتى 20 secondes، ولكن ما تخافوش، فهمتي، ديك الشعر البيضيه كتمشي، انتم تشوفوا كلشي. كتجي كدير هكا، ما انت شوف كما قلت لكم عينكم ميزانكم. سبونجات ديالي قليله مهمة بزاف، كتكورلي بحال هكا. سي كاميرا اش بالك ناضي هذيك ناضي زاك شي حاجة بالنسبة للناس. هانتوما الدراري ال curls راهم طلعوا، عندك هاد جوج les produits سالينا منهم. بحال الاخر اللي هو هاد la mousse، mousse coiffante كيدير الرغوه ياك. نقول شنو الحالة اللي تقدر تستعمل فيها هذا وماشي هاد الجوج، هذا تيكورلي الشعر في اقرب وقت. كنت مزروب غادي للخدمة، داير مع الدريه معطل عليها، I don't know man، كياخذ شي وقت. هذا كدير ليه هكا كتشيكي شوية، ديرها شوية حيت هذا intense، كدير شوية في يدك. شوف انا كنشوف بنادم تيديرو في شعرو هكا، ما مزيانش، ما مزيانش ديرو، don't do it man. ديرو في يدك باش كتحكم ال quantité اللي بغيتي دير، شتي كتشد في يدك كديرها. الدراري ما يخلعكمش هاد البيوضيه اللي كتشوفوا راه it's nothing، فهمتي. هذا عاوتاني الفرق ما بين الفوم الرغوه كتقصح الشعر، اما الاخر كتخليه عادي، فهمتي. المهم it's up to you، انا كنعطيكم les choix نتوما تتعرف، فهمتي. المهم كيما شفتوا كديروها، تيبان لي زقلت واحد شوية هنا، ندير واحد شوية، نزيدها شوية. ثق بيا اخويا، ما والله ما تحتاجش تمشي دير التطيبه، عطاك الله شعر زوين، شعرك واعر، ما تحتاجش تمشي دير التطيبه باش تبان beau gosse، خليك naturel، be yourself man. كتجي كدير عاوتاني هادي كلشي تقريبا كدير هكا. عاوتاني الفرق شويه، واحد الفرق لاحظتو، هذا تيخلي الشعر شوية لامع. voilà الدراري، نعطيكم last tips and I'll be gone man. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في الفيديو. واحد النصائح، حاجة خصكم تعرفوها ضروري، ما تنعسوش بهاد les produits في شعركم. وحاجه اخرى تعرفوها هو ماشي من الضروري تستعملوا نفس la marque اللي وريتكم في الفيديو. راه كاينين بزاف ديال ال brands ولكن عندهم نفس الهدف. انا Marc Anthony، ولكن تقدر تستعمل انت حاجة اخرى. اللي ما تنساش مثلا تجرب les produits اخرين وانت غتختار اللي يناسب البشرة ديال شعرك، فهمتيني؟ انا كنستعمل هاد Cantu، تقدر انت تستعمل حاجة اخرى. كنستعمل مثلا Marc Anthony، تقدر انت تستعمل حاجة اخرى. كان معكم Zak Chill Out، YouTuber مغربي. زين partager معكم شنو كنعرف. ما تنساوش ديروا like و subscribe و commentيو باش الفيديو يوصل للناس. Partagيو باش انت انا نتحفز له فيديوهاتكم. اي سؤال خليوه ليا في ال comments، راني كنجاوب. Peace out man.